لك شو هذا؟ لك شو هذا الأكلتي؟ لك شو أكلة حلو العيد؟ لك شو بك يا فاطمة؟ ولك كيف بطنها؟ لك ليش هيك عاملة بحالك؟ لك ليش هيك أكلة كتير؟ لك ما بصير هيك، ليش أكلة كل هالقد؟ يا لك يا فاطمة ما بصير هيك، ليش هيك أكلة؟ طلعي كيف بطنك. خلينا ناكل هدول. الله شو طيب حلو العيد همي. ماما أنا أكلت كتير صار بطني جعني. ماما بطني، ماما بطني. فطومة فطومة، يا لك شو هذا؟ لك شو هذا الأكلتي؟ لك شو أكلة حلو العيد؟ لك شو بك يا فاطمة؟ ولك كيف بطنها؟ لك ليش هيك عاملة بحالك؟ لك ليش هيك أكلة كتير؟ لك ما بصير هيك، ليش أكلة كل هالقد؟ يا لك يا فاطمة ما بصير هيك، ليش هيك أكلة؟ طلعي كيف بطنك صاير من كتر ما انك أكلة حلويات. ماما ليش هيك انتي؟ يا الله منك يا فطومة. لك لك يا جماعة شد أكل حلويات، والله ما بيصير هيك. لك يا فطومة، لك هذا هيك مضر. ما قلت لك ما تاكلي حلويات كتير؟ ليش هيك كل هالقد أكلي حلويات العيد؟ يا أخي أنا كتير زعلت منك، كتير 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 زعلت منك. بطني بتوجعني. إيه معلوم بطنك بده يوجعك لأنك أكلي كمية كتير. لك شد أكلي حلويات كل هالقد العالم بياكلوا؟ فطومة أنا بعرفك حبابة، ليش هيك عم تعملي؟ يلي على قطعتك يا فطومة. شو هلا بدنا نعمل؟ هلا وين بدنا نلاقي دكتور فاتح؟ اليوم الدنيا عيد، الدكتور بيكون هلا ببيته عم يعيد. يا الله امرنا لله، رح اجيب الموبايل واشوف اذا الدكتور بالعيادة ولا لا. يلا هي جبت الموبايل. الو الو يا دكتور، دكتور الحقنا، بنتي اكلت كتير حلويات العيد وصار بطنها كتير كبير. انت وينك هلا؟ انت مو بالمشفى؟ ما عم تعيد؟ يا طيب شو بدي اعمل؟ بنتي كتير هيك بطنها عم يوجع، عم تتألم. اكلت ايه والله كتير اكلة حلويات والله يا دكتور اكلت كتير حلويات العيد، صار بطنها كتير كتير كبير، ما بتسمع الكلام. شو هلا الحل؟ شو بدنا نعمل يا دكتور؟ وين لازم نلاقيك؟ انت هلا رح تروح على المشفى مشاننا؟ ايه ما شاء الله، يكتر خيرك يا دكتور، كتر خيرك. يلا ماشي، هلا مسافة الطريق وبنيجي انا وفطومة لعندك. ماشي يا دكتور، يلا ماشي، يلا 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 فطومة، الدكتور عم يستنانا بالمشفى. ترك العيد، كان معيد مع اهله ومع مع احبابه، ترك مشاننا وهلا رايح على المشفى مشان يعالجك. ليش هيك اكلتي كتير حلويات؟ ليش هيك يا فطومة؟ ما بيصير هيك يا ماما، كل هالقد العالم بياكلوا حلويات، طلعي كيف بطنك صار. يلا يلا قومي قومي، امرنا لله، خلينا نروح على الدكتور. يلا قومي. يلا فوتي يا فطومة فوتي. واخيرا رجعنا. سمعتي شو قال لك الدكتور؟ سمعتي شو قال لك؟ قال لك ما بقى تاكلي هيك حلويات ابدا، انت هلا صرتي ممنوعه منعا باتا من الحلويات، ما بصير هيك كل هالقد ناكل، بتأذي اسنانك، بتأذي صحتك، مو كل هالقد العالم بياكلوا قطعه واحده قطعتين كترت، مو كل هالقد تاكلي. يلا تعالي نامي وارتاحي، خليني اجيب لك المخده، تعالي يلا نامي وارتاحي. هاي خليكي، هاي رحتي على الدكتور والدكتور عطاكي ابره كلهم مشان تاكلي حلويات. هاي انا راح الم هاي الحلويات اللي اكلتيها. يا حرام يا حرام شد اكلي. شايفين يا جماعة فطومة مو حبابة، شد اكلي حلويات هيك ما بيصير. لا تعملوا انتو هيك مثلها، لا تاكلوا هيك حلويات مثلها كتير. مشان ما تأذوا صحتكم. يلا وهي لمينا كل القشور وبدنا نروح. يلا ان شاء الله يكون استفدتوا يا احبابي من هذا الفيديو، ولا تعملوا مثل فطومة حتى ما تروحوا على الدكتور والدكتور يعطيكم الإبرة مثل فطومة. مو هيك يا فطومة؟ شايفين وجه فطومة كيف شاحب؟ يلا لا تنسوا تحطوا لنا like واشتراك، وبنحبكم كتير. يلا bye. اخ سني، اخ يا سني، يا ماما، ماما، يا ماما وينك ماما؟ يلا سني. يمي خلينا اكل هاي المصيصة. يمي ناكل هاي المصيصة. يمي اوه شوف قلبها. هدول السكر. لا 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 لا. يمي. آخ سني، آخ يا سني، يا ماما، ماما، يا ماما وينك ماما؟ يلا سني، يا ماما، يا ماما، يلا نسيت ماما وأنا هون. يلا ماما. سني سني، الله بجعني، شو بدي ساوي؟ الله شو بدي ساوي؟ يا ريتني ما عضيتهم بأكل مصاصة، يا ريتني، يا ريتني ما اشتريتها، يا ريتني كنت اشتريت بس هاي العلكة. يلا يا الله اسناني، آخ يا اسناني، آخ يا اسناني. يا ماما تعالي بسرعة مامي. يا الله اسناني، يا الله اسناني، آخ يا اسناني، آخ يا اسناني، شو جاني، آخ آخ. فطومة، فطومة خير يا ماما، شو فيكي؟ آسفة، عضيت هاي، عضيت. شو عضيتي؟ عضيت المصاصة. المصاصة أي هي اللي هون؟ إيه. ماما أنا ما قلت لك. رجعوني يا عمري، ماما أنا ما قلت لك تشتري حلويات؟ سنك بيوجعك؟ ليش يا ماما؟ يا ريتني ما جبت. يا عمري أشوف سنك، تعي. أيو منن، أيو جوا عم يوجعك؟ هذا. واو سلامتك يا عمري. ماما أنا ما قلت لك لا تاكلي حلويات كتير؟ ليش ما بتسمعي الكلام؟ ليش أكلتي حلويات يا ماما؟ يا ماما آسفة، ما تعيدها أبدا أبدا. يا عمري، هلا شو بدنا نعمل يا حبيبتي؟ ما بعرف. نروح على دكتور الأسنان؟ لا ماما لازم تروحي، سنك عم يوجعك، إجباري بدك تروحي حبيبتي. خلاص أمري يا الله. يلا يا حبيبتي خلينا نروح على دكتور الأسنان. يلا يا عمري سلامتك سلامتك. آخ يا دكتور سني بيوجعني. ماشي ماشي يلا افتحي تمك لشوف، شو افتحي تمك. واو انت اكله كتير حلويات يا بنتي، واسنانك فيهم صوصة وعم تمشي بقلب سنك. يا شو انت ما بتفرشي اسنانك يعني؟ يا الله. لازم تفرشي اسنانك، ما بيصير. لازم تديري بالك على صحة اسنانك وتفرشيهم. يا الله ما بيصير. ليكي هلا سنك بده شلع، ليكي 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 السوسة بقلبها شلون عم تتحرك وعم تلعب واخذة راحتها. انت كل شقد بتفرشي اسنانك؟ بفرشي اسناني بالليل والصبح. لازم تفرشيهم أكتر من هيك، تفرشيهم 3 4 مرات باليوم، لأنه في سوسة، في سوسة بسنك. ما هيك؟ لازم كل ما أكلتي أكلة تروحي تفرشيهم، واوعى تاكلي حلويات وتاكلي مشروبات غازية تشربي، ما بيصير. لازم شو تعملي؟ تفرشي اسنانك وتاكلي اكل صحي، مو هيك يا فطومة؟ انت اسمك فطومة؟ والله حلو هالاسم يا فطومة. يلا يلا هلا شو بدنا نعمل؟ خلينا نشلح سنك. ها؟ ما بدي، خلاص بفرش اسناني. يلا وهي خلصنا. هاي هلا حطيت لك حشوة على سنك اللي عم يوجعك، مشان شو؟ تموت السوسة. ايه هلا شو تعلمنا يا فطومة يا حبابة؟ انه تفرشي اسنانك وما تاكلي حلويات وتاكلي اكل صحي، مو هيك؟ يلا معافاية، يلا معافاية. وهي يا فطومة بعد ما رجعنا، شفتي شو قالت لك الدكتورة يا فطومة؟ قالت لك انه تفرشي اسنانك دائما، تديري بالك على اسنانك وتفرشيهم دائما، وتاكلي اكل صحي، وما ناكل اكلات مو صحية، مو هيك يا فطومة؟ شو رح نعمل هلا؟ رايحين نقوم نفرش اسناننا. وهي انا جبت الفرشاي والمعجون الاسنان، خليني افرش اسناني. اول نفتحها. أنا فرشت أسناني وصاروا كتير نظيفين وما رجعوني أبدا. يا أحبابي لا تعملوا هيك مثل ما صار مثلي، لا تعملوا ها، بيجعوكم أسناني. بس لا تاكلوا كتير حلويات، بيجعوكم كتير أسنانكم. يلا تنسوا ال like و share و subscribe و bye، اشتركوا بالقناة ها.